Bonjour tout le monde, السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله عقلكم الكل بخير وعلى خير. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم en bonne santé et en forme. اليوم نديرو كيف كيف وصفه تاع التونسيه، des fricassés tunisiens، وصفه سهلة سهلة سهله. donc بسم الله، نسحقوا في هذه الوصفة 500 غرام فرينه، 500 غرام من la farine، فرينه. après تزمر ما تنقسم les mesures نكي على pour 500 غرام، c'est على une cuillère à soupe نسكر تاع نجاوت الماكله، نسكر مغرفه كبيرة سكر ومغرفه كبيرة خميره الخبز، تمتون المطلوع تاع نجاوت الماكلة داغن. je mélange، تخلط très très bien. ومن بعد اسر تاع نجاوت القهوة الملح، une cuillère à café de sel، مغرفه صغيرة ملح، ونزيد بيضه، يوث نتملالت، مغرفة كبيرة خل تاع نجاوت الماكلة الخل، du vinaigre، باش la pâte تاعنا تخمر bien bien وتطلع très très bien. نديرو الخل et 5 مغارف كبار زيت، 5 غنجاوين الماكلة من الزيت. en fait la recette مشابه محسوب la recette les beignets. ومن بعد سرنو غامان امان ندعلغ environ 230 مليلتر، علم 250 مليلتر. après خدمة شوية شويه، الماء نديرو بالعقل، normalement حوالي 230 مليلتر، ونخلطو هكذا باليد وتقدروا ديرو بال pétrin. و la pâte تجينا هكذا، ما تجيش كيما la pâte تاع السفنج، تجينا شاده روحها كيما تاع les beignets. ونخلوها تخمر 30 minutes، 30 دقيقه، تجي تسولي ازقن الساعة حتى هي la pâte ماشي تفرد. تزمر ما تنجم ساعة، ازقن ساعة، ça dépend ما الا قلت الشتوى ناغ الصيف، يحمل الحال ناغ يحمل الحال. donc جمتا تالي bien bien bien. ومن بعد نديرو un boudin هكذا، نديرو حربوش على كايني، ومن بعد تبطو en boules كايني على des boules de 80 غرام، 80 غرام. après تزمر ما تعلم des petits fricassés ناغ des grands، des moyens، كل يوم هذه على امشي تحبي، كل واحد يدير كيما يحب. انا درتهم 80 غرام في الواحد، هاي ليك. ومن بعد نديرها en boule، ندير la pâte تاعي هكذا des boules، après نبسطها هكذا ovale. après je vais étaler ma pâte، نديرهم ovale، ما نديرهمش مدورين، ونخدم غير هكا مدورانين م les beignets. هنا على ovale زرمامش. ومن بعد ادمغ un torchon ناغ du papier cuisson، اسعلغ الفارينه سوف obligé تعلم الفارينه، obligatoire ديروا الفارينه من الفوق باش ما يلصقوش. ونخلوهم يخمروا من 30 حتى من 30 دقيقة حتى لساعة، هتنجا تالية الميد الساعة باش اذالين bien زرامش يدولي la pâte نيا. شوفوا كيفاش، الله يبارك. ومن بعد نقليوهم في الزيت، الزيت تكون سخونة. ومن بعد je vais baisser le feu، نقص النار السلويغ وانجا غادون بالعقل، واش نخدم هكا الزيت سوفل وندير الزيت من الفوق، ومن بعد نقلبهم. شوفوا كيفاش يتنفخوا زرمش ذالين، شوفوا كيفاش. toute façon هاد الوصفة مضمونه 100%، c'est une recette inratable. بصح il faut la pâte تاعكم تخلوها تخمر bien bien bien. هاي ليك، دوكا نقلبها، voilà. ومن بعد ما تكسر تعلق سوف ال papier absorbant، سوف ال sopalin، باش كديك سيكل الزيت نيسوفل باش يتنحى كاع الزيت اللي فيهم. هاي ليك ندير la deuxième pâte، voilà، ندير الزيت من الفوق. شوفوا كيفاش يخرجوا، ما شاء الله، شوفوا bien dorés، ما تحرقوش. شوفوا كيفاش voilà، ساهلين franchement. c'est تاخذ بزاف وقت. الوقت باش تطلع la pâte، ماشي بزاف بزاف، بصح للقليان ça prend pas beaucoup de temps. شوفوا كيفاش جاو mes fricassés، هامليك شوفوا كيفاه زرما مشي دفغن. ومن بعد je vais les farcir نكيني pour la farce على des œufs durs، des olives، des pommes de terre، الهريسه bien sûr، du thon، du maïs. après تقدروا ديروا واش حبيتو، واش تحبوا ديروا في الداخل، مع المعدنوس، مع la viande hachée، ديروا واش حبيتو. كيفاش نديروهم دوكا؟ voilà، نحلهم هكذا ومن بعد نعمرهم كما تحبوا. قلت لكم انا درت شوية هريسه مع زيت زيتون. la recette authentique تندار بالهريسه، تونس معروفين بالهريسه، donc يديروها بالهريسه، يخلطوا لها شوية زيت زيتون وشوية ماء ويديروها. donc خدمنا زيت زمور، الهريسه وحي شوية ومان، نخلطهم très très bien. اسنعلني الفريكاسي نيس داخل، ومن بعد نتشارنس واش تبغيم. donc كونوي على المساين تسعيم كخام اين تسعيم، زعما ما سخلت من la salade، زعما ما سخلطم les cornichons، اين تبغيم على المس داخل. bon، ماشي كل يوم ناكلو équilibré. اليوم c'est mayonnaise ketchup pour les enfants، et دوكا كاينين اللي يحبوهم بال thon، juste بال maïs. دوكا ندير شوية بال maïs وحدو، شوية بالبصل، شويه، كل واحد كيفاش يحبهم. هامليك les fricassés تاعي، mes beignets salés، شوفوا كيفاش خرجوا. voilà، donc c'est ma recette d'aujourd'hui. ان شاء الله تنال اعجابكم، ان شاء الله تعجبون. ما تعجبون اسهما un j'aime، un commentaire، un partage. et si vous avez une question، je vais vous répondre aussi avec plaisir. et التعليقات السالبة ليكم مساحة كبيرة وشاسعة للتعليق، معليش علقوا كيما حبيتو. انا l'essentiel راني ندير واش يعجبني، وانتم علقوا كيما تحبوا، c'est normal. donc نقول لكم à bientôt إن شاء الله avec d'autres recettes sucrées، salées، modernes، traditionnelles. prenez soin de vous. تحذر ممن. à la prochaine إن شاء الله، سلام.